بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا نور يا الله، يا بصير يا الله، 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 يا نور يا الله، يا بصير يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا نور يا الله، يا بصير يا الله، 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 يا نور يا الله، يا بصير يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
صلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا نور يا الله يا بصير يا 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 الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا
محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.